hemos terminado la lección y para comprender y entender más o bien mejor tenemos que practicar. لازمنا نبراتيكيو ونشوفوا ليكزرسيس كيف راح يجينا السؤال في البكالوريا كيف راح نجاوبوا عليه. سي بور سا جبنا لكم 3 كيستيون هنايا. هاد لي كيستيون جاو كاع في الباك. نبداو باليكزرسيس الاول. واش قال لنا في لا كيستيون؟ قلنا كومبليتا ليبريمنتي. هادي نصيبوها بزاف في لي زيكزرسيس دو غرامير. يحب يقول كمل ليبرو كلار. دونك هنايا حنا نجيو نشوفوا ان اكزومبل وماذا بيا تمدوا لي دي زيكزومبل في لي كومونتير. نشوفوا هنايا يوكيتو. قلنا يوكيتو دائما يجي موراها البوتنسيال او بيان الكونديسيونال. الفيرب يجي موراها كونجوغي في البوتنسيال. هنايا راح نخير انا الفيربو سيغير يعني سويفي يتبع. هاوليك واش نديروا له لا كونجوغيزون سيغيريا لا تيرمينيزون ديالو. يوكيتو سيغيريا كي سيغو واش نتبع؟ واش حب يقول لي هنايا؟ هنايا شغل حوحو يشكر روحو جماعه. قال لك يوكيتو يعني انا كون جيت في بلاصتك سيغيريا الكانال ديال السينيور مايسترو نصر الدين يعني نتبع لاشين تاع السينيور مايسترو نصر الدين. كلارو باساموس el segundo ejemplo. el segundo ejercicio. واش قالنا؟ قالنا empieza esta frase por يوكيتو يعني هاد لا كيسيون لا دوزيام كيسيون بدلنا بارابور الاولى. جاب لنا اون فراز وقال لك بداها empieza لا فراسي بهاد ليكسبرسيون. الحاجه الاولى اللي نديروها حنا لازم نعرفوا هاد ليكسبرسيون تاع واش. كي نيدونتيفيو هاد ليكسبرسيون نعرفوها بلي بارا اكسبريسار كونسيخو نروحو نحطوها. سي بون حطيناها. هنايا واش هما لي شونجمون اللي راح نديروهم؟ لازم نديرو دي شونجمون. واش هما هاد لي شونجمون دو فيرب؟ هنا عندنا الفيربو افير. فين نكونجيغيو الفيربو افير هذا؟ نكونجيغيو في الكونديسيونال باسكو القاعده واش تقول؟ القاعده تقول لنا كي نصيبو يوكيتو لو فيرب اللي يجي موراه يجي في البوتنسيال او بيان كونديسيونال. دونك هنايا الفيربو افير راح نصرفوه في الكونديسيونال. فيربو افير في البوتنسيال يولي لنا اريا. اريا موتوس ايجيرسيسيوس فيزيكوس يعني كون جيت في بلاصتك ندير بزاف لي زيكزارسيس فيزيك. تروازيام تيب دو كيستيون كيما قلت لكم جماعه هاد لي كيستيون راهم جاو في الباكالوريا في لي باك اللي جازو. واش قال لك؟ تو سامبلومون قال لك كونخوغا الفيربو انتري بارينتيسيس يعني صافي دير كونجوغي لو فيرب نصيبوه اونتر بارونتيز. يو ان تو لوغار اسكوتشار ا ميس بادريس يعني يحب يقول كون جيت انايا في بلاصتك نسمع المي بارون. دونك عندنا ليكسبرسيون يو ان تو لوغار بارا اكسبريسار كونسيخو باينه. واش تقول لنا القاعده كي يكون يو ان تو لوغار؟ القاعده تقول لنا لو فيرب اللي يجي موراها يجي في البوتنسيال. كلارو يجي في البوتنسيال. دونك واش يولي هنايا؟ اسكوتشاريا اميس بادريس. تري بيان. نروحو لو دوزيام. era recomendable que. هاد ليكسبرسيون era recomendable او era aconsejable قلنا توجور نشوفو لو بروميي فيرب هدايا سار فان كونجوغي. هنايا رانا نشوفو imperfecto indicativo. كي يكون لو بروميي فيرب كونجوغي في الامبيرفكتو انديكاتيفو لو دوزيام فيرب قاعده واش تقول لنا؟ لو دوزيام فيرب نكونجوغيوه في imperfecto subjuntivo. دونك نشوفو الفيربو اوبيديثير. اوبيديثير معناها يطيع. هنايا رانا شفنا الفيرب كونجوغي في الامبيرفكتو انديكاتيفو. دونك لو دوزيام فيرب راح يجي كونجوغي في الامبيرفكتو سبجونتيفو. راح نكونجوغيو هاد لو فيرب في الامبيرفكتو سبجونتيفو. واش يولي لنا؟ obedecieras a tus padres. حب يقول هنايا قال له انت هنا مع تو راح نصرفوه مع تو. فوالا obedecieras هنايا لو فيرب راهو كونجوغي في الامبيرفكتو دي سبجونتيف. فوالا كيما شفنا هاد لي زيكزومبل هادو هما اللي جاو في الباك. سي دي زيكزارسيس اللي جاو في الباك. دونك سي فاسيل
ساهلين بزاف. كينصيبو يوكيتو نحطوها في بوتنسيال ولا كونديسيونال، كينصيبو يو انتروغار كيف كينصيبو هادوما توجور نشوفو لو بروميي فيرب فيه يكون كونجوغي. كلارو جماعه. دونك ميرسي بوكو على لي ميساج ديالكم، على التشجيعات ديالكم. هاد الحاجه تخليني توجور نزيد نقدم لكم الدروس. سمحوا لنا على الجماعه اللي نطولوا عليهم باش نريبونديو عليهم، من الغالب دي فوا الوقت ما يكونش، والحاجه اللي ما تفهموهاش ابعثوا لي وان شاء الله نريبوندي لكم كاع. اديوس اي اديرانتي. القدام برك جماعه. صح.